بس عيونك غرقتني، ايش بدها؟ شي عم بيعوي. يعوي يعوي، ان شاء الله يقلب لواوي، شو اعمل له يعني؟ ما عندي مشكلة. نامي نامي نامي. ولك أو لك يا اسعد، أو يا فدان، أو الله لا يوفقك. أنا متأكدة إنه جودي عم يسرق الصحاحي. ولك يصطفل لجهنم تحرقه، شو بدك؟ اتركه يسرق انقلعه. لك كيف يصطفل؟ كيف يصطفل؟ قوم احكي معه. لك ما بدي احكي معه، لانه اذا عملت له بده جبسن اجره كل السنة بصير اشتغل عنده. اذا سرق الصحاحي اريح لي. نامي لا لك نامي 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 يا عمامة. ولك يا اسعد، أو أول بديعة، أو عم عيونكم عم.